اتامل لسه تزبط هالمرة. ايه بعد بتهز، انا لسه بلاقي لها الحل. طولي معاك. أرنب أرنوبي أرنوبي. نطنط. أرنوب تعال معي نقطف ورد. يا في ملان حواليك ورد، شو المشكلة؟ روحي اقطفي. لا بديش من هدول أرنوب، بدي ورد من اللي جوا جوا بقلب الغابة، الورد الغريب. ورد الغريب؟ آه. طيب بس أخلص بنروح أنا وياكي. إيه وانت بتخلص؟ كمان شوي نطنط. أرنوب تعال معي. نطنط. شو؟ شايفتني إنه عم بشتغل، بس أخلص شغل بنروح أنا وياكي مع بعض. أرنوب. نطنط خلص. إيه خليني أركز. إسا بقول له إنه أنا رايحة لحالي، هو عشان بخاف علي أكيد مش راح يخليني أروح لجوة الغابة لحالي. أرنوب. نعم نطنط. أنا رايحة لحالي. رايحة لحالك؟ آه. متأكدة رايحة لحالك؟ آه. مش راح تخافي؟ من شو بدي أخاف؟ من الوحش. وحش؟ ما هي كلياتها خرافات. متأكدة؟ آه متأكدة. طيب روحي. Bye أرنوب، أنا رايحة. Bye. لسه المفروض تزبط. يا عيني بطلت تهز، لسه الواحد وقعد ومرتاح. نطنط وين راحت عزا؟ راحت على الغابة جوا لحالها؟ شوف لسه شو بدي اعمل بنطنط عشان تتعلم ما تروحش على الغابة لحالها جوا جوا. استنى علي. شوفوا شو راح اعمل بنطنط. يا نطنط. جاي. أوه. أوه. وين بدي أروح؟ فيش وين أروح؟ أوه. شو بدي أعمل؟ أوه. أصلاً أنا بخافش وفي معي العصا السحرية. نطنط ونطنط. أرنوب. نطنط. هذه أنت؟ ليش جبتيني لهون؟ هذه أنت؟ إيه شفتي كيف خفتي؟ قلت لك رح تخافي، قلت لك ما تروحيش لحالك. لا ما خفتش. بلا خفتي. لا ما خفتش. بلا ما أنا شفتك ارتعبتي وجبتيني لهون، ما اتفقنا بدون سحر. لا ما اتفقناش. ما اتفقنا بدون سحر، أنا كنت أمزح معك. وأنا كنت أمزح معك بس أنت بتمزح معي أرنوبة. قلنا ممنوع سحر. لا ما قلناش. اتفقنا بدون سحر، خلص. لا ما اتفقناش. لا أرنوب ما اتفقناش. مرة بتعملي سحر، خلص.